السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. جيت نحكي على واحد الهضرة بالنسبة لل serveur. الناس اللي مش داخله في الديسكورد لازم تدخلوا في الديسكورد باش تعرفوا الاخبار تاع المدينة. المهم كاين ناس تدي غير ال IP وبلا ما تدخل للديسكورد. المهم l'équipe لازم تدخلوا لل serveur ديسكورد باش تعرفوا الاخبار تاع المدينة. en cas كي يتسكر ال serveur ولا يتهكر تسمعوا بالخبر باللي تهكر ال serveur. ولا كيما اليوم سكريبت الاول هذا اللي درت فيه فيديو تاع افضل الاعمال في ال serveur، كيما السكريبت الاول راهم هكروه. دوكا رانا بدلنا السكريبت. كيما واحد سقساني في les commentaires قال لي بلاصة الخدمة تاع التلفزيون هذه، قال لي بلي ما كاش منها. دوكا بسبب هذو اللي هاكر اليوم هاكروا ال serveur رانا بدلنا السكريبت، وهذا كي راح البلاصة ما لقاهاش. يسمى لازم تدخلوا المدينة باش تعرفوا الاخبار تاع المدينة. وانت اللي راكم تهكروا في ال serveur، واش من الفايدة؟ راك هكرت ال serveur ومن بعد واش ربحت؟ نتوما باش تعاونوا بعضياتكم؟ لا لا، باش تطلعوا RP تاع DZ قاعدين تهكروا بعضياتكم السيرفرات، مفهمتش علاه. المهم هذا ما كانش كنت نهضر، ونتلاقاو فيديو جاية، والسلام عليكم.